الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، في الآية 66 من سورة الإسراء يبين الله جل وعلا فيها امتن به على عباده في ركوب البحر ونقل الأمتعة والتنقل بين البلدان على سطح الماء بواسطة الفلك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربكم الذي يزجي لكم الفلك في البحر لتبتغوا من فضله إنه كان بكم رحيما. الله جل وعلا رحيم بعباده، وييسر لهم أمورهم ويسهل عليهم تحصيل حاجاتهم، ومن ذلكم هذه النعمة التي يغفل عنها الكثير من الناس. يقول جل وعلا: ربكم الذي يزجي لكم الفلك. يزجي بمعنى يسخر وييسر ويسير هذه الفلك، والتي هي في زمننا هذا ذات حجم كبير، عبارة عن مدن كبيرة تتحرك في هذه الأمواج المتلاطمة، تحمل الآلاف من الناس والبضائع، والذي يحملها ماء. وهذا من رحمة الله تعالى، حيث سخر هذا للناس ويسره وسهل عليهم نقل بضاعتهم. على سبيل المثال، مثال واحد: السيارات الموجودة في مكة كم عدد؟ أو في المملكة كم عدد؟ كلها جاءت بالبحر. كل هذه السيارات التي تمشي في الأرض في المملكة كلها جاءت محمولة في البحر. وهذا من عجائب فضل الله تعالى على الناس، ولكن الناس لا يتبعون ولا يفكرون، وكثير منهم لم يخطر بباله هذا الموضوع. سيارات تأتي من اليابان ومن أمريكا ومن الشمال ومن الجنوب، وتصل إلينا كأنها من مصنعها بجوارنا، سليمة من كل خدش، وعليها أغلفتها. الأطعمة تأتي إلينا من جميع أصقاع الدنيا، سواء كانت جافة أو رطبة، والحيوانات كذلك، وغير ذلك من الأمور. الله جل وعلا يمتن بهذه النعمة علينا ويقول: إن الله كان بكم رحيما. لو انقطع البحر ماذا سيحصل للناس من ارتفاع في الأسعار وقلة في الموارد وندرة في الموارد وغير ذلك من الأمور؟ فالله تعالى من رحمته بنا أن سخر لنا مثل هذا الأمر. وقوله تعالى: لتبتغوا من فضله، أي لتحصلوا على التجارة التي تنمو وتتكاثر وتربحوا فيها، ويرتفع ميزان الإيرادات عندكم بسبب هذه التجارة في هذا البحر، وتكاليفها يسيرة وسهلة. وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه فلما نجاكم إلى البر أعرضتم وكان الإنسان كفورا. ثم بعد هذا نبه المولى جل وعلا إلى مسألة في التوحيد. يقول جل وعلا: وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه فلما نجاكم إلى البر أعرضتم وكان الإنسان كفورا.
الإنسان إذا كان على السفينة في البحر وجاءت أمواج عاتية وصارت تلعب بالسفينة يخشى الناس من الغرق، وربما ألقوا بأمتعتهم باستبقاء أرواحهم تخفيفا عن الحمولة. في هذه الحال هل يدعون القريب أو الجار أو الصاحب أو جماعة الحي أو أهل المدينة حتى أنهم يساعدون؟ ما يوجد أحد. من يدعون؟ يدعون الله. هذا وصف لحال الكفار، هذا وصف لحال الكفار. إذا أنهم ركبوا البحر فأتتهم أمواج وأدركهم الغرق دعوا الله مخلصين له الدين، فلما نجاهم إلى البر تتغير حالهم، يرجعون إلى ما كانوا عليه. إذا شعروا بالأمن والراحة والطمأنينة صاروا يدعون أصنامهم ويدعون معبوداتهم غير الله. الله جل وعلا ينبه بهذا ويقول: وإذا مسكم الضر، يعني على الخطأ، كنتم في منطقة خطأ في وضع حرج ظل من تدعون إلا إياه، يعني دعاءهم للات والعزى ومنات ما ينفع، وهم يعرفون هذا، ولهذا لا يدعونها وإنما يدعون الله. فإذا أنهم وصلوا إلى الشاطئ واطمأنوا حينئذ يذهبون إلى هذه الأصنام أو هذه المعبودات ويدعون. إذا كان الذي ينقذكم من الورطة ويخلصكم من المحنة هو الله، فلماذا تلجؤون إلى غيره في حال السراء؟ استمروا في اللجوء إلى الله في حال السراء والضراء. ذكر ابن كثير رحمه الله قال: اتفق لعكرمة ابن أبي جهل لما ذهب قارا من رسول الله صلى الله عليه وسلم حين فتح ذهب هاربا فركب البحر ليدخل الحبشة، فجاءتهم ريح عاصف، فقال القوم بعضهم ببعض: إنه لا يغني عنكم إلا أن تدعوا الله وحده. فقال عكرمة في نفسه: والله إن كان لا ينفع في البحر غيره فإنه لا ينفع في البر غيره. اللهم لك علي عهد، لئن أخرجتني منه لأذهبن فلا أضعن يدي في يد محمد صلى الله عليه وسلم فلا أجدنه رؤوفا رحيما. قال: فخرجوا من البحر يعني سالمين، فرجع إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فأسلم وحسن إسلامه رضي الله تعالى عنه وعنه. فهذا عكرمة بن أبي جهل لما بلغه أن النبي صلى الله عليه وسلم جاء داخل مكة، وهو كان ذا منزله ومكانه، لكن عرف أنه لا يستطيع مواجهة رسول الله صلى الله عليه وسلم، فخرج من مكة وهرب إلى البحر لأنه استعاذ أن يلجأ إلى فلان أو علان. ركب في البحر قاصدا الحبشة، في الطريق جاءتهم ريح عاصف وكاد أن ينكفئ بهم المركب، فصار من معه يدعون الله، وقال: هذا هو الذي كان يدعون إليه محمد عليه الصلاة والسلام. أنتم الآن في وقت الورطة كنتم تدعون الله، ومحمد كان يدعوكم لهذا وأنتم في الورطة. قالوا: إيه في الورطة ما ينفع إلا الله. قال: إذا كان لا ينفع في هذا إلا الله فكذلك هناك لا ينفع إلا الله. فأقسم أنه إن خرج سالما أنه سيذهب إلى محمد ونقول عليه الصلاة والسلام، وأنه سيضع يده بيده ويدخل في الإسلام. وفعلا تحقق له ذلك، فخرج ووصل إلى الساحل وعاد إلى النبي صلى الله عليه وسلم وأسلم وحسن إسلامه رضي الله تعالى عنه وارضاه. فالله جل وعلا يعيب على المشركين أنهم إذا كانوا في حال الضراء يعرفون أن لا إله إلا الله، وإذا كانوا في حال السراء يقولون: أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى، يقولون: أجعلتم الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب.
ويتخذون آلهة مما هب ودب، حتى التمر أو الحجر يجعلونه إله لهم. فهذا دليل على التناقض عند أولئك، وأنهم يعرفون أن الذي بيده ملكوت كل شيء هو الله، لكنهم لا يقبلون في حال سرائهم أن يسلموا بهذا، ويركضون رؤوسهم ويعاندون ويدعون غير الله ويلجؤون إلى غير الله، كحال بعض أهل هذا الزمن ممن يذهبون إلى الأضرحة وقبور الصالحين ويدعونهم، يظنون أنهم هم الذين ينفعون أو أنهم يضرون، بينما هم خلق من خلق الله قد فقدوا نفع أنفسهم، فكيف ينفعون غيرهم؟ فئام من الناس في عالمنا الإسلامي يذهبون في أوقات معينة أو غير معينة إلى ضريح الولي فلان أو السيد فلان، ويطلبون منه المدد والعافية والشفاء ونحو ذلك من الأمور، وهذا من جنس عمل أهل الجاهلية. فإن الله تبارك وتعالى هو الذي يعبد، هو الذي يدعى، وهو الذي يرجى، وهو الذي يخاف منه لا غير، وهو الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه تدبير الأمور. فلا يظن أحد أنه يجوز أو يسوغ له أن يدعو غير الله من هؤلاء الموتى، وأن هؤلاء ينفعون أو يضرون. الله تبارك وتعالى هو الملك، وهو الذي بيده الأمر، وهو الذي على كل شيء قدير، وغيره ليس كذلك، غيره لا يستطيع هذا. والميت إذا مات توقف عمله عن نفسه إلا من أحد ثلاثة أمور: صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له، هذا نفع لنفسه. أما نفع لغيره فغير موجود. فيجب أن يتنبه من كانت هذه حاله بهذا الخطر والخطأ العظيم الذي هو واقع فيه. وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه فلما نجاكم إلى البر أعرضتم وكان الإنسان كفورا. أي أن من عادة الإنسان الاسترخاء في وقت الرخاء والتناسي والتغافل عن الحقيقة، فإذا كان في حال رخاء يكفر بالنعمة ويجحد المنعم ويماطل بالحق ويتنكر لصاحبه، فسجيته أنه ينكر الحقيقة، وطبعه أنه يتنكر للواجب ويلغي الأمور التي كان يعرفها عيانا بيانا في سالف أمره. أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم حاصبا ثم لا تجدوا لكم وكيلا. الله جل وعلا يهدد الناس في البر، يقول لهم المخاطر ليست في البحر فقط بل حتى في البر يوجد مخاطر. أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم حاصبا. هذان أمران من الأمور الكثيرة تقع للناس في البر أن تنخسف بهم الأرض، وقد وقع هذا. خسف الله تعالى بقارون وبداره فهو يتجلجل في تخوم الأرض إلى قيام الساعة. أو يرسل عليكم حاصبا، حصبة ترميكم تراب حجارة صغيرة ترميكم من على مسافات وتهلككم. وقد هلك بهذا عدد من الأمم، هلكوا بالحصى، تراب يتطاير عليهم فأهلكهم وصاروا كأنهم أعجاز نخل خاوي، فهل ترى لهم من باقية؟ وهم في البر ليسوا في البحر. إذن المخاوف موجودة في البر كما هي موجودة في البحر.
وهذه الزلازل التي حصلت في هذه السنوات الأخيرة، وهذه البراكين التي تحصل بين حين وآخر، وهذه الفيضانات التي تحصل بأهل البر. العام الماضي رأيتم ما رأيتم، مدن وقرى ابتلعت وذهبت بمن فيها، البحر دخل عليهم وأهلكهم، وليسوا في البحر، البحر هو الذي طلع عليهم وأهلكهم. الله جل وعلا يقول أفأمنتم، يعني هل حصل لكم الأمن وعندكم عهود ومواثيق وقوات تدفعون بها أمر الله؟ مستحيل. أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر، من هو الله؟ الله تعالى هو الذي يخسف بكم، أو يرسل عليكم حاصبا، أي حصبا تراب تحسبكم ثم لا تجدوا لكم وكيلا، لا تجدوا أحد ينتصر لكم أو يرجع لكم، لا منظمة الأمم المتحدة ولا مجلس الأمن ولا فلان ولا علان ولا الزعيم الكبير الذي يسيطر على الناس ويديهم ولا غيره، لا تجدوا لكم وكيلا، ما في أحد يتولى أمركم ودافع عنه. وكما تشاهدون في أشهر مضت في بعض البلاد التي يتولى عليها من آذى عباد الله في هذا الزمان، وغرق عدد من المدن في بلاده، بل وجاءت الأعاصير على غير ما توقعت الأرصاد وحسبت له، وما استطاعوا أن يهربوا، ودخلت عليهم في بيوتهم وأهلكت أموالهم، وما استطاع أحد أن ينتصر لهم، لأن هذا أمر القوي العزيز، فلا يستطيع أحد أن يدفع أمر الله تبارك وتعالى. ومنكم أن يعيدكم فيه تارة أخرى فيرسل عليكم قاصفا من الريح فيغرقكم بما كفرتم ثم لا تجدوا لكم عليه به تبيعا. الحالة الثالثة أن الإنسان قد يرجع إلى البحر. أنت الآن نجوت من المشكلات في البحر، لكن محتمل أن تعود البحر مرة ثانية تبحث. يقول تعالى أم أمنتم أن يعيدكم فيه تارة أخرى فيرسل عليكم قاصفا من الريح فيغرقكم، يعني هل تأمنون أنكم إذا عدتم مرة ثانية برحلة تجارية أخرى سلمتم هذه المرة ونجوتم وتجارتكم سلمت، لكن ذهبتم تركبون البحر مرة ثانية للتجارة، هل تأمنون أن يغرقكم؟ لا، ما تأمنون. الله تعالى هو الذي بيده الأمر، وقد ينجي الإنسان عدة مرات، وهذا نوع استدراج. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول إذا رأيت الله تعالى يعطي العبد من الدنيا على معاصيه ما يحب فإنما هو استدراج. بعض الناس أو بعض أهل الجرائم يستملي في جرائمه أو في أعماله المشينة، ومن ذلك مثلا عصيانه لله وكفره وشركه، وهو يذهب كل سنة يسافر عن طريق البحر أو عن طريق الجو أو غيره ويسلم ولا يحصل له منغصات ولا منكدات، هل يأمن أنه لا يحصل له في المستقبل؟ لا يأمن. الله جل وعلا قد يوقعه في المستقبل بعد ركوبه للبحر أو بعد ركوبه للجو كما وجد الآن أو نحو ذلك من الأمور، يوقع عليه العقوبة، وحينئذ لا يجد له من ينصره ويخلصه من ورطته. أم أمنتم أن يعيدكم فيه تارة أخرى، أي يعيدكم في البحر، تركبون البحر للتجارة كالمرات السابقة، تدارتوا 10 أو 20 مرة كلها تسلمون، أيضا عدد رمها إليها لكن تقعون في الورطة ويحصل لكم الإشكال. فيرسل عليكم قاصفا من الريح، أي ريح عاتية تعصف بالمراكب وتغرقها، أمواج كالجبال تلقي بأكبر الفلك وتغرقها. ومن عجائب الأمور وغرائبها ما نسمع في الأخبار في هذا الصيف الذي مضى، كم ناقلات عملاقة
غرقت في المحيط الهادئ وعادتها تتردد في البحر، ما جاء هذا العادي، لكن هذه السنة غرقت. هذا من عقوبة الله تبارك وتعالى. فيغرقكم بما كفرتم، أي بسبب أنكم كفرتم. الله تبارك وتعالى يعاقب الناس بسبب ذنوبهم، بسبب خطاياهم، بسبب أنهم هم الذين جعلوا أنفسهم عرضة للعذاب والعقاب. ولهذا قال فيغرقكم بما كفرتم، أي فيغرقكم بسبب أنكم كفرتم بنعمة الله ولم تستعملوا نعم الله في طاعته، وإنما تنكرتم للمنعم نعمته جل وعلا. ثم لا تجدوا لكم علينا به تبيعا، يعني لا تجدون أحدا أن ينتصر لكم. يقول ابن عباس معنى تبيع أي يسأر لكم، نصيرا يسأر لكم أي يأخذ بسهلكم بعدكم، أي ينتصر لكم. يقول ليش عملوا عمل بهم هذا العمل، لا بد أن نؤدب أو ننتصر أو نأخذ حقنا من الذي فعل هذا. لا تجدوا، لأن الذي فعل هذا هو الله، ولن تجدوا أحد يقف أمام الله، لأن الله جل وعلا هو القاهر، هو القهار، هو الذي يقدر على كل شيء ولا يقدر عليه شيء. إذا عرفنا هذا فالواجب هو التسليم لأمر الله والانقياد لطاعته والبعد عن مناهيه، لكي يعيش الإنسان سليما آمنا سعيدا، سليما من المشكلات والنكبات والكوارث والمصائب. فالله تبارك وتعالى يهدد بهذا العصاة والكفرة الذين يتمردون على شرع الله ويتعدون حدوده، بأنه لهم بالمرصاد. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. بعد هذا يمتن الله تبارك وتعالى على عباده، ويمتن على الآدميين أكثر، حيث أنه جل وعلا ميزهم على غيرهم، أعطاهم علما ونطقا وعقلا واستقامة، قوامة في الخلق، اعتدال في الخلق. من تكريم الله تبارك وتعالى على الآدميين أن جعلهم يعبرون وينطقون، وجعلهم يعقلون، وجعلهم يعلمون، وجعل خلقهم في أحسن تقويم. المخلوقات الأخرى البهائم والحشرات وغيرها إما أنها زواحف أو تمشي على أربع، والإنسان معتدل القامة، رأسه أعلى، وهذا من تكريم الله. وخلقه في أحسن تقويم، وجعل له عقلا يميز به ليس كالبهائم، وجعل له وسيلة يعبر بها، وهي هذا النطق والكلام المعرب المفهوم. يقول ابن كثير رحمه الله يخبر تعالى عن تشريفه لبني آدم وتكريمه إياهم في خلقه لهم على أحسن الهيئات وأجملها، بقوله جل وعلا لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم، أي يمشي قائما منتصبا على رجليه ويأكل بيديه، وغيره من الحيوانات يمشي على أربع ويأكل بفمه، وجعل له سمعا وبصرا وفؤادا يفقه بذلك كله وينتفع به ويفرق بين الأشياء ويعرف منافعها وخواصها ومضارها في الأمور الدينية والدنيوية. الله جل وعلا كرمنا وفضلنا، والأنبياء من بني آدم أفضل من الملائكة، والملائكة أفضل من عوام الناس، وعوام الناس أفضل من غيرهم من المخلوقات الأخرى. هذا تكريم من ربي جل وعلا لنا،
فهل معي ذلك؟ أم أن الإنسان لا يبالي ويرى ويشاهد هذه الكائنات حوله وهو المتميز بينها، هو الذي يدبر هذه الحيوانات، يبيع ويشتري ويأكل ويذبح، وهو الذي يصطاد الأسماك، وهو الذي يكافح الحشرات، وهو الذي يتعامل في الزراعة والحرث وغيرها وينميها ويستثمرها، هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا. خلق لكم أنتم يا آدمين، خلق الله هذه الأشياء لكم، هذه الجبال لتمشوا عليها وتسافروا، والشمس والهواء والأرض والنباتات والجمادات وغيرها كلها خلقت من نعم الله تعالى على أولاد آدم. فهل يدرك الناس هذه النعمة ويشكر ربهم عليها ويستعملوها حسب ما شرع الله؟ المسألة الثانية: وحملناهم في البر والبحر. الله جل وعلا حمل الآدميين في البر على الدواب والعان السيارات والقطارات، وحملهم في الجو في الطائرات، وهذا من فضل الله الذي سخر لنا هذا، سخر لنا هذه الأشياء. هذا من نعم الله تبارك وتعالى علينا. الإنسان يسافر 1000 كيلو في مدة وجيزة، في نهار، في 10 ساعات أو أقل، بينما كان يمضي على الناس في سفرهم أسابيع أو أشهر. ويسر الله للإنسان مسالك الأرض وهذبها له. وهذه الآلات التي وجدت في هذا الزمن، ومن أوضحها خرق الجبال. قبل 20 سنة أو إن شئت فقل 25 سنة ما كان أحد يتصور أن هذه الجبال في مكة تخرق بهذه الطريقة. كيلوات يمشيها الإنسان في تخوم الجبال. وهذا من نعم الله أن أوجد وسائل يستطيع بها الناس أن يعملوا هذه الأعمال ليصلوا إلى ما يريدوا بأقصى المسافة وأسهل طريق. هذا من حمل الناس في البحر، وهذا من نعم الله تعالى التي يجب على الناس أن يشكروا الله جل وعلا عليها. المسألة الثالثة: ورزقناهم من الطيبات. الله جل وعلا أحل لعباده الطيبات وحرم عليهم الخبائث، ويسر لهم تحصيل الطيبات، وما حرم شيئا إلا وأباح في مقابله ما هو خير منه. لما حرم الخمر أحل جميع أنواع العصير، ولما حرم الخنزير والكلاب والميتة والسباع أباح بهيمة الأنعام وغير ذلك من الأمور. فالله تعالى أحل لعباده الطيبات ورزقهم إياها نعمة منه وفضلا، وحينئذ يجب أن يتعاملوا مع الطيبات ويتركوا ما حرم الله عليه. فليس للإنسان أن يترك ما أحل الله له ويتعاطى ما حرم الله عليه، فإن هذا انتكاس في العقل، وهذا سوء استخدام للعقل. الله كرمك لأجل أن تعرف أن هذا طيب وهذا خبيث، فتأخذ الطيب وتترك الخبيث. الله فضلك وميزك بهذه الميزة لأجل أن تتعامل مع الموجودات بموجب ما عندك من فهم وعقل. لست كالبهائم تضع فمك في الطعام وتأكله من دون تمييز، إنما أنت تختار ما فيه نفع وفيه لذة وفيه متعة مما لا يضرك ولا يؤذيك، لا في العاجل ولا في الآجل. ولهذا حرم الله على المؤمنين كل شيء ضار بهم سواء عاجلا أو آجلا، سواء كان يضر بالعقل كالخمر والمخدرات، أو كان يضر بالبدن
كتعاطي السموم، أو كان يضر بالبصر أو بالسمع أو بالجهد، فلا يحمل الإنسان نفسه ما لا يطيق. ولهذا قال جل وعلا: ولا تقتلوا أنفسكم، وقال: ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. كل هذا صيانة للإنسان عن الأضرار. فإذا أن الإنسان فعل هذه الأشياء فقد ألغى ما كرمه الله به، وتحول إلى فئة أخرى. إذا أنك لم تستخدم عقلك وعلمك وتميزك الذي ميزت به، فأنت حينئذ تحولت إلى صنف آخر. إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل، أي أنهم أضل من البهائم، أضل من الأنعام. لهم قلوب لا يفقهون بها، لهم أعين لا يبصرون بها، لهم آذان لا يسمعون بها، إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل. هكذا يتحول الإنسان إلى أقل من مستوى البهائم باختياره بقراره هو ورغبته هو، وهذا من تنكره لنعمة المنعم جل وعلا. ولهذا يقول تعالى: ولقد كرمنا بني آدم. لكن بعضهم ما يقبل هذا التكريم، لا يرضى بهذا التكريم، يريد أن يكون بهيمة أو أقل من البهيمة. لما قيل لأعرابي: لما لا تشرب الخمر؟ أعرابي عايش في الصحراء، قال: كيف يسعى في جنون من عقل؟ كيف يتحول العاقل إلى مجنون؟ كيف يرضى الإنسان الذي وهبه الله العقل أن يلغي هذا العقل ويتحول إلى فئة المجانين؟ هذا لا يقبله أي إنسان. فالذي يرضى بأن يتحول إلى فئة المجانين هذا ليس إنسانا، وإن كانت صورته صورة إنسان، لكنه في فهمه وعقله وإدراكه تحول إلى فئة البهائم أو الأقل منها مستوى. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات. اسمعوا ما بقي: وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. فضلنا بني آدم. انتبهوا يا بني آدم، الله تعالى كرمكم، فضلكم. هنا في الأول قال كرمنا، وهنا قال فضلنا، وهذا التفضيل من الخالق جل وعلا الذي بيده الأمر. وهذا التفضيل ليس درجة أو درجتين أو ثلاث، بل هو تفضيل كبير وتفضيل واسع وتفضيل عظيم. وفضلناهم على كثير ممن خلقنا. وبعض من خلقنا لا هم أفضل من بني آدم، لكن عموم بني آدم أفضل من غيره. وكثير من بني آدم فضلناهم على كثير من خلقنا من الأجناس الأخرى والفئات الأخرى. فهل يدرك الناس هذه المكانة التي أكرمهم الله تعالى بها؟ جاء عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال: إن الملائكة قالوا: ربنا خلقتنا وخلقت بني آدم وجعلتهم يأكلون الطعام ويشربون الشراب ويلبسون الثياب ويتزوجون النساء ويركبون الدواب ينامون ويستريحون ولم تجعل لنا من ذلك شيئا فاجعل لهم الدنيا ولنا الآخرة. فقال الله عز وجل: لا أجعل من خلقته بيدي ونفخت فيه من روحي كمن قلت له كن فكان. فهذا من فضل الله تبارك وتعالى على الآدميين، فإن الله تعالى كرمهم وخلق أصلهم بيده ورزقهم من الطيبات وفضلهم على كثير ممن خلق تفضيلا. ولكن الإنسان اللئيم الذي لا يدرك هذه النعم ولا يرعاها حقها يتجاهل ويتناسى هذه الفضائل،
التي منحها. وقد جاء عن عبد الله بن عمرو قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما شيء أكرم على الله يوم القيامة من ابن آدم. قيل: يا رسول الله ولا الملائكة؟ قال: ولا الملائكة، الملائكة مجبورون بمنزلة الشمس والقمر. وهذا وإن كان الحديث فيه غرابة لكن ذكره الإمام، وهو أن الملائكة لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون، فهم مشغولون بالعبادة دائما، ولم يتسلط عليهم الشيطان ولم يعترضهم الشيطان، فهم دائما في ذكر الله وتسبيحه والتعبد له. ولكنك أنت أيها العدوي معارض، عندك معارضة وعندك مغريات سبب تسليط الشيطان على آدم وذريته. وهذا من الابتلاء والاختبار والامتحان لهؤلاء الآدميين، هل يعرفون ربهم ويطيعونه أم أنهم يتناسون ويتبعون عدوهم الشيطان الذي أخبر الله تعالى عنه بقوله: ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين أن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. نسأل الله جل وعلا أن يعصمنا من الزلل وأن يجنبنا الفتن ما ظهر منها وما بطن، وأن يغفر لنا ولوالدينا وذرياتنا وإخواننا المؤمنين. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.